معالج سامسونج الجديد ومعالج كوالكوم الجديد. نتكلم على تأكيد شبه أخير عن الجالكسي S10 القادم، والرئيس المسؤول عن الأمن السيبراني في اليابان ما لمس كمبيوتر من أكثر من 20 سنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من العلوم والتقنية. نبدأ أول شيء محليا والداتا ثون اللي سوته وزارة الإعلام. كان شيء جدا جميل وموفق منهم إنه جمعوا مجموعة ضخمة من الموهوبين والناس اللي عندهم خبرات وشغف في البيانات على أساس إنهم يبدأوا يأسسوا مشاريع جدا كثيرة في قواعد البيانات وفي الداتا. على أساس كذا داتا ثون مو هاكاثون. فالداتا ثون هذا أقيم في المملكة العربية السعودية على مدار يومين، كان يوم 16 و17 من شهر نوفمبر. يعطيهم العافية، بنحط لكم رابط تغريدة فيها كثير من التفاصيل إذا حبيتوا تطلعوا عليها. يمكن الداتا ثون القادم بتكونوا أنتم جزء منه. وننتقل بعدها لليابان والأمن السيبراني. وأكيد الأمن السيبراني هذا من الأشياء اللي كل الدول الضخمة والكبيرة قاعدة تركز عليه على أساس أنه فعليا يكون عندهم أمن سيبراني قوي جدا. سيبراني سايبر سيكيورتي تكون قوي، والمنشآت والأشياء اللي متصلة على الإنترنت تكون في حماية جدا عالية، يعني تبسيط الأمور. وأيضا تقول عن الشخص هذا أنه هو مسؤول من فترة قريبة من كم شهر عن نفس الأمن السيبراني. كان أو لا زال أيضا مسؤول عن نفس الأولمبياد حق طوكيو اللي بتصير ب2020. في تصريح كان جدا مستغرب، التصريح هذا انسحب منه بعد ما انسأل عن اليو اس بي. ما أعرف وش اليو اس بي يا جماعة، ما أعرف الفلاش اليو اس بي. فبعدين صرح بشكل طبيعي على التلفزيون وأثناء الجلسة حقت الكلام اللي كانت معاه إنه ما مسك كمبيوتر من عمر 25 سنة، هو تقريبا في الستينات الحين، يعني أكثر من 40 سنة الآدمي ما لمس كمبيوتر. ملاحظين اليابان؟ في أحد ملاحظ معي ولا أنا بس اللي قرأت الخبر وصدمة؟ أوكي، الآدمي ما لمس كمبيوتر، مسؤول عن أمن سيبراني في اليابان. أوكي، هذا الحال كان خبر مؤثر يقول لنا إنه كلنا إحنا على الطريق السليم بإذن الله. بس أحمد فعليا كلنا الحمد لله على الطريق السليم. عندنا أمن السيبراني، عندنا أكيد من المنشآت الكثيرة، عندنا بيانات جدا ممتازة، ونعرف إنه كثير من نفس القيادات عندنا شابة وقاعدة تطمح إلى التغيير والتطوير في الأجواء السيبرانية. أمورنا كويسة. بس عشان اي احد يسال مثلا طيب كيف وما كيف، وهو نظام انه كلهم يسوون اي شيء. يا فعليا هذه نقطه جدا لازم نذكرها ونوضحها، انه هو كيف يعتمد، كيف قاعد يخلص اشغاله خلال المسؤوليات الحكوميه الكثير خلال السنوات هذه، انه دائما يأمر اللي حوله، فاللي حوله هم اللي يسوون له كل شيء. فحط ايميل وسوي في الايميل كذا وارسله لفلان. هذا شيء يصير، يعني صار فترة عندنا فترة انتقالية في الجامعات في المملكة، صارت لما غصبوهم على الكمبيوترات صار حق الجامعة ومدرس الجامعة مدير الجامعة نفسه ومدير المحاضرات يجيب واحد يصير يكتب له على الكمبيوتر. هذه صارت يمكن من 5 6 7 سنين عندنا وحتى 10 سنين. فالحين لا، الكل الحمد لله واعي، الأمور جدا طيب. نروح للخبر اللي بعده. ننتقل لتقنية وعلوم ومعضلة 150 سنة اللي حلتها جاكوار لاند روفر. طوروا نظام الإضاءة الخضراء الخاصة اللي المفروض أنه نفس السيارة يكون فيها نظام V2X الفيكل تو انفراستراكشر. السيارة تتحدث إلى نفس المباني، تتحدث إلى المباني وتصير السيارة وهي ماشية رايحة الإشارة تقول الإشارة من بعيد ترى أنا جايتك، متى بتفتحي أو متى بتسكري، فتقول الإشارة أنا تقريبا خلال 3-4 ثواني بسكر. تقول السيارة إذا ما في أمل ألحق عليك يا قائد السيارة، أنت بهدي الأمور ترى ما يمديك تلحق. أو تقول لا تسرع ترى أمورك تمام يمديك تلحق على الإشارة. فالفكرة أنه نظام حيطور من السلاسة في الفلو ونفس سير السيارات عند الإشارات المرورية نفسها إذا تم تبني هذا النظام بشكل كامل من صناع السيارات. معضلة 150 عام من وجود إشارات الواحد يحاول يلحقها، واحد يبطأ، واحد، معضلة جدا كبيرة. ومشروع لاند روفر بتقنيتهم الجديدة اللي طوروها يمكن تخدم صناع السيارات داخل المدينة بشكل جدا جميل. فننتظر أخبار أكثر ونقدر نقول إن شاء الله عاد يكون عندنا نظام يقول لك لا تسرع ترى ما حتلحق على الإشارة بتجيب العيد. هذه كويسة لو جتنا، تعرف يطلع لك انديكيتر عيد كامينج يطلع لك في السيارة. مذيعين آليين فكرة رهيبة أو إنها فكرة تخوف؟ 72% منكم قالوا فكرة تخوف. شكرا لكم، أنتم ولائكم لنا جدا كبير. أما اللي قالوا فكرة رهيبة الله يسامحكم يا رب العالمين، تبوا تبدلوني على نهاية 2000 فيديو اللي قاعد أسوي لكم على UTD، بس يلا مسموحين. ولا ننسى هذا التوجه التقني. يمكن أصلا يصير أنا أقدر أحط AI يصير أقرأ الأخبار عندي بطريقتي من أي مكان في العالم، والAI موجود هنا في الاستديو يقرأ لكم الأخبار وكأنه أنا صح وأنا قاعد على البيتش في هواي.
هذا الصوره النمطيه لاجازات اللي اخذناها من هوليوود، هذا اللي استفدناه من هوليوود بس كذا. فالمهم يمكن هذا يكون تطور فعلي، تلاقي انه الناس قاعدين يأدوا اجتماعاتهم يأدوا اغراضهم في عالم افتراضي كله مرسم كله تمام، وفي الواقع هم في الخفاء قاعدين ياكلوا. ننتقل الى سناب شات، وكمان قاعدين نتكلم على خسائر اكثر على الاسهم وعدم تطور على الاسهم، رغم انه بعض الرؤساء حقين سناب شات يقولوا انه التطبيق المفروض انه يتم له استحواذ من احد الشركات الكبيره لانقاذه، نقدر نقول إيجاد الربحية من هذا التطبيق بدمجه مع منتجات خدمات أو أشياء أخرى. حاليا سناب شات إلى الآن يعتبر revenue of income، يعتبر نقدر نقول مصدر دخل في المملكة العربية السعودية لكثير من نقدر نقول المشاهير، يعتبر أيضا مجال إعلاني جدا ضخم ومنتشر في المملكة العربية السعودية. جوالات هواوي ميت والزخم الإعلامي الكبير اللي موجود عليها وانتشارها الضخم، ومشكلة قاعدة تظهر وتزداد. هذه المشكلة لو تكلمنا على الشاشة الخضراء عندنا في المملكة العربية السعودية، وأثناء حضورنا المؤتمر اللي كان من كم أسبوع ذكرنا لكم أنه نفس الرؤساء قاعدين يقولوا ما أشوفها مشكلة كبيرة، ولكن هي على طول تؤدي إلى استبدال الجهاز. طلع لك جهاز زي كذا بدله أمورك تمام. وأرى أنه لازم يكون في تعليق رسمي من هواوي توضح المشكلة وش هي اللي قاعدة تصير. أيضا في فنلندا طلعوا نفس القرار، استبدال فوري. في كل العالم تقريبا واحد يجيب شاشة خضراء عندهم استبدال فوري. هذا المنطق تتبعه كثير من الشركات الصينية. مسألة استبدال تعني الراحة للعميل يعرف أنه فلوسه تمام. ولكن في حادثة صارت، وهذه كانت أحد الجلسات التقنية اللي كان يوم الأربعاء جالسين جلسة تقنية مع مجموعة شباب، ففعليا واحد من الشباب اللي بدلوا الجهاز طلع له في الجهاز الثاني شاشة خضراء، رجع الجهاز النسخة الثانية، من جد حظه غير، فرجع الجهاز الثاني وطالب بفلوسه، قالوا له فلوسك تستلمها. الظاهر كانت في التاريخ الحالي وقت الحلقة، وحتابع معه وإن شاء الله أعطيكم إذا كان خبر يختلف عن هذا. فالأمر معضلة نوعا ما في أنه جهاز تم تسويقه بشكل ضخم زي ما صار في الميت والميت 20 والميت 20 برو، ويصير في مشكلة زي ذي. فننتظر، ولازم أيضا نوضح ليش ما صار مصايب كثيرة على هذا الأمر، لأن المشكلة ليست في مجال الأمن والأمان. نتذكر النوت 7 لما صارت بطارية انفجار أمن وأمان، فهنا الموضوع لازم أكيد يكون في مشكلة استرجاع كل الأجهزة، انه يلغوا الجهاز، وهذا اللي سوته سامسونج بقوه. ايضا نتكلم على حادثه وقعت لاحد الاشخاص اللي عرف عندنا في السوشيال ميديا في السعوديه باسم والله. ليش والله؟ شوفوا الثريد اللي موجود عندكم. الادمي قال لابل وحساب ابل الرسمي جوالي وانا قاعد اسوي التحديث حق 12.1 فجاه بدا يطلع منه شرار وبدا يحترق. فوش اللي صاير؟ ردوا عليه الدعم الفني حقون ابل وقالوا له لحظه اكيد هذا الشيء مو المفروض يصير، فتعال لنا دايركت. ما يبغوا يتكلموا الموضوع في المحادثة العامة. فواحدة ردت وجد دخلت في الموضوع غلط وقالت من جدك صار كذا؟ قول والله. فالآدمي رد في تغريدة كاملة والله، فعرف عندنا في والله. المهم بعدين الآدمي حط تحديث انه انا ماني بقادر اقابل ابل ولا حقدر اقابلهم الا وقت متاخر الثلاثاء القادم اللي هو بعد يومين. فايش اللي صار؟ فحرسل لهم الجوال وهم يحققوا وهم يشوفوا. الى الحين هذه مجرد حادثة، ما صار موضوع كبير، ما صار موضوع ضخم، علشان نعرف انه في موضوع يتعلق بالامن والامان زي ما قبل شوي ذكرت. فحنستنى وحنعطيكم تحديث في الحلقة القادمة باذن الله. وصل نمط التصوير الليلي لجوالات البيكسل 3 والصور تفجع من جمالها. شيء مو طبيعي قدرة الكاميرا التحليلية في نفس الإضاءة الخافتة. تصور تشوف الصورة تقول من جدكم. ففعليا في أحد الصور هذه جدة ومع ولدها قاعدين، ما تتوقع أنه كان الوضع شبه ظلام بكواليتي زي كذا. فإحنا بدينا سلسلة اختبارات لنفس الجوال، والحين الحمد لله نقدر نطلع المراجعة كاملة، لأنه النمط الليلي كان من الأساسيات إن شاء الله نبي نذكرها في هذه المراجعة. البيكسل 3 بيكسل 3 اكسل رغم وجود النوتش أثبت أنه ما هي بالهاردوير الأساسي، هو السوفتوير، وأنت إيش تقدر تسوي من إبداعات. وفعليا جوجل قاعدين يبدعوا في هذا المجال، فالمراجعة قريبا. مش رايكم مستعجل فيها طلع الأسبوع ذا ولا لا؟ وتسريب يوضح لنا نسخة يمكن تكون لايت من البيكسل 3. النسخة هذه تحمل كاميرا واحدة أمامية وأيضا منفذ سماعة. لو صح هذا الخبر وفعليا كان هذا بيكسل 3 لايت أو إيش ما سموه، حيكون
ماشيين جوجل على نفس خطى الكلام اللي استمر في قوله، ودائما هالكلام مأخوذ من مؤتمرهم لما قالوا احنا حننتج هاردويرات تنفع مختلف طبقات المجتمع، وما حنحاول نركز انه نطلع هاردوير والسنه الثانيه الهاردوير اللي بعده عشان يبدل الجهاز اللي قبل. ففعليا اذا كانت نسخه اللايت صحيحه فهي نسخه موجهه لفئه محدده من الناس، حيكون اكيد ارخص، حيتوجهوا لسوق اكبر وحيقدروا ينتشروا بشكل اكثر. ننتظر ونستنى التاكيد. ننتقل الى اخبار المعالجات، والمعالج الاول اللي هو كوالكوم، ونتكلم على تجارب في البنش مارك جدا قويه عطت اداء يتفوق على معالج الاي 12 بايونيك من نفس ابل. فاذا صح هذا الموضوع حيكون هذا المعالج جدا قوي وتاثيره جدا كبير في السوق، حيعطي امكانيات كثيره على نفس صناع الجوال، لا اضافات على مساله الريكوردينج، التسجيل، ال 4K، ال 8K ان اتيحت، ايضا امكانيه الكاميرات الاماميه، الخلفيه، المنفذ، السرعه، الاشياء دي كلها المعالج هو الشيء الاساسي اللي ياثر عليه المعالج. ولو انتقلنا على معالج سامسونج واللي حيكون له نجاح اكثر، الحين حوضح ليش. المعالج هذا هو الاكسينوس 8920، يسجل 8K بسرعة الظاهر 120 فريم في الثانية، إطار في الثانية، يسجل 4K 150 إطار في الثانية، يدعم كاميرتين أمامية، يدعم كاميرتين خلفية، عنده إمكانيات جدا قوية، عنده مسألة نقدر نقول كثافة أقل أو استهلاك أقل لنفس البطارية، الترددات أفضل، الموجات حقة ال 4G وأيضا اتصال. فهنا هذا الجوال يمكن ينجح أكثر، مو لأنه أداؤه كويس، الأداء حقه أفضل من ال 8910، ولكن يمكن ما يوصل للأداء القوي حق كوالكوم. ولكن هنا اللي قاعد يصير في مجال الجوالات وصناعة الجوالات كالتالي، وعندكم استفتاء أساسا نشوف هذا الكلام بالنسبة لكم يعجبكم ولا لا. كل واحد من صناع الجوالات يعتمد على شركة لإنتاج المعالجات اللي يحطها في جواله. فلو شفنا قبل 5 سنوات هذا الكلام 100% صحيح، وحين هذا الكلام نوعا ما صحيح، لأنه لو شفنا شركة هواوي تعتمد على الكيرن من صناعتهم، لو شفنا سامسونج يعتمدوا على نفس الإكسينوس، وأيضا كوالكوم. وكثير من التقارير ذكرت خلال السنة الماضية أنه يمكن سامسونج توقف مسألة الكوالكوم، ولكن لدخولها للسوق الأمريكي مضطرة يستخدموا كوالكوم، عشان كذا بكل باقي العالم يحصل على الإكسينوس، والإكسينوس تفوق على كوالكوم هالمرة، لا بس معليش. وأيضا مع الشركة الأكبر اللي هي في صناعة المعالجات انتل راحت، ننتقل لأبل تشتري من فيندرز ما تصنع أي معالجات، قاعدة تخطط تبني الفاكتوري حقها. فمين حياخذ من كوالكوم معالجات؟ الحين ما هي بالشهرة القوية والكبيرة لنفس الأجهزة حقت HTC أو سوني أو LG، ولكن في جوال واحد هو اللي يمكن ياخذ بشكل جدا كثيف او بشكل مكثف من نفس كوالكوم، اللي هو نفس جوالات البيكسل 4 اذا فعليا اخذ من هذا الجوال، وايضا الصناع الاخرين. فهل سينجح معالج كوالكوم زي نجاح اكسينوس؟ انتشارا ما اظن، لان المعادله اختلفت في عهدنا هذا، فصارت الشركات ترعى وتهتم في صناعه جوالاتها وايضا صناعه المعالجات اللي هو القلب النابض لهذا الجوال، ويمكن يكون لها مصدر دخل من بيع هذه المعالجات في بعض الاحيان. فنشوف هذا الشيء حيصير قريبا مع ابل، اوريدي صاير مع هواوي، اوريدي صاير مع سامسونج، ويمكن يصير مع صناع اخرين. فصناعه المعالجات مساله جدا ريسكي، مساله فيها مخاطره، لان انت تقدر تصنع الحين معالجات غيرك ما يقدر، ولكن التكنولوجيا قاعده تتطور بشكل قاعده تصنع في معالجات اي شركه في العالم. هل تتفق معي انه اللعبه قاعده تختلف في صناعه المعالجات وكل الشركات حتصير تصنع معالجاتها الخاصه ولا لا؟ نسيت اوضح، ترى معالج الاكسينوس حق نفس سامسونج 8 ملم 8 نانومتر 8 نانومتر هي نفس المنصه مبنيه عليها، وفي 3 مجموعات معالجات، 3 باقات من نفس المعالجات. الخبر اللي بعده، شاشات سامسونج يو في او تعتبر نوتش؟ لا تقنيا اكثر تطورا. 79% وافقونا على نفس الكلام اللي قلناه في الحلقه الماضيه. شكرا لكم، يعطيكم العافيه. وفعليا لا نوتش، انا لا اراه نوتش، يعطيكم العافيه. ايضا اذا حتى كان نوتش ما هذا الطريق للامام، لانه لو انتقلنا للخبر الاخير والتسريبات اللي توضح الجالكسي S10 الجوال القادم، فعليا سامسونج قدرت تحط من فوق الشاشه الى تحت الشاشه الحواف كلها، الجهه الاماميه اكثرها شاشه، النسبه المتوقعه اكثر من 96% من واجهه الجوال تكون شاشه، وفي الاو كات اللي هي قد قطعه الحرف الاو، هذه القطعه اللي حتكون فيها الكاميرا. لو صح وكان هذا الجوال يمكن يكون هذا مدخل جدا جيد وحماسي، لا نفس شركه سامسونج انها تعوض في عام 2019 وتجيب ارباح جدا كثيره. نهايه الحلقه وكل حلقه، يعطيكم العافيه، شكرا لكم على المتابعه. ايضا سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على الف خير يا جماعه، السلام عليكم.